Inch'Allah, غادي نديرو لا دوزيام بارتي ديال لانتروديكسيون ديال عماد فارس الأغنية ديال الفرعون. دونك غنلعبو لا بارتي الأولى والثانية وغنديرو إن شاء الله الشرح ديال لا بارتي الثانية. دونك la première partie. Donc elle dit qu'il est à la B minor, donc la va jouer avec le bain. البارتي الثانية اللي كتمشي لـ A major كيلعب troisième partie, que tu me en E minor. Donc, qui est votre note normale, qui est bizarre, qui est au qui dit. السلايد هو اللي كيعطي ديك النغمة. دونك ما ديرش نو كدير دونك نعاودو لها البارتي الاخرى ديال البارتي الاخرى كدير هنا كتحبس وكدير جي شيب. You did.
accord B minor. نبغي تزيدوا هاد اللعيبات. J'espère inchallah faire des vidéos prochaines dire l'ex le qui l'album Ahmed Faris la vidéo dialo l'ex les amants ouais. ان شاء الله نحاولوا نديروا دي فيديو اخرين. جيسبر هاد الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم وفادتكم. على بروشين ان شاء الله. ما تنساوش سبسكرايب اند لايك. سي يو جايز.